الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله، ألا بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. انت تحسب يا غالي، يا من تبت إلى الله وعدت إلى الله، أن الله عز وجل يجعلك مثل الفاسق الماجن البعيد عن الله؟ يا من رجعت إلى الله تحسب أن الله عز وجل يجعلك مثل هذا البعيد عن الله؟ لا والله، سواء في حياتك أو في مماتك وقوفك أمام الله عز وجل غير. يا من عدت إلى الله وأحسنت الرجوع إلى الله. أم حسب الذين اجترحوا السيئات، أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، اللهم اغفر لنا زلاتنا يا ذا الجلال. اللهم إنا عدنا إليك، اللهم إنا عبنا إليك، اللهم يا رب تقبلنا عندك من التائبين. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم